كوكو لي في جبت لكم فيديو جديدة. وش رايكم؟ سافا؟ وش حوالكم؟ نتمنى تشاركوني لا فيديو هادو. حبيت نبارطاجي معكم حاجه جديده اللي هي لا تواليت انتيم وليجين انتيم. جبت لكم ان جل نيتوايون ولا ان جل انتيم ديرموميد ماد ان ايطالي. هنا فيه لو بري راهو مش غالي، 25 الف برك. زيرو بارابان، زيرو سيليكون، زيرو او دي تي تي بي او اي جي. مداير بالاكستري دو ميموزا. هاد لو جيل البنات تاع لا بارتي انتيم ولا لا زون انتيم هايل هايل هايل. وهذا يوتيليزا شاك جور، ماشي شرط نديروه اون فوا بار سيمين كيما سافوريل وكيما كاين هذا. وكاين انجل لاكتاسيد اللي مداير بلو لي. هادو هايلين ومي بريفيري في لا تواليت تاعي. نوتيليزيهم شاك جور اون فوا بار سيمين. ينيتوايو بيان، يخليو لا فريشور ونيفيتيو لي زانفيكسيون و ليريتاسيون تاع لا بارتي انتيم سورتو دوكا رانا في الصيف. البنات نحتاجو لا تواليت تاعنا بزاف هاد لي جل. كاين اللي يقولك نو ما تكترش منه باسكو يقتل البكتيريا. نو، هذا سي سبيسيال، هذا سي ديرماتولوج، سي سبيسيال لا بارتي انتيم، ما يقتلش البكتيريا الحميده ويخلي الضاره. بالعكس هذا يقتل البكتيريا الضاره ويخلي الحميده ويخلي لا بارتي تاعك فريش ورطبه وما ينشفش. جامي لا ينشف. ننصحكم البنات تيتيليزيوه باش تكونوا نضاف مزوجه العزبه الصغيره ابارتيغ دو 15 دو 16 تبدا ديروا البنات. ما تراطيوهش، خليو لا زون تاعكم ديما نقيه، ديما نظيفه، ديما بروبر. تفحفح بريحه مليحه باش نيفيتيو الروائح الكريهه ونيفيتيو لي زانفيكسيون، باسكو بزاف اللي عندهم الفخوطمون والاحتكاك سورتو اللي شويه اوبيز وسمان بين فخادهم عندهم الاحتكاك. ملا هذا هو الحل الافيكاس. وهذه هي العاده اللي لازمنا نتعلموها، ان لازمنا نغسلو ماشي بالماء وحده، نغسلو اون فوا بار جور بهاد لو جل باش نيفيتيو لي ميكروب ولي بكتيري. مورا ما نشفو لا تواليت ابري لا تواليت تاعنا لازم ان شيفون ولا سيرفيات كيما هادو اللي يجيو مقطنين ورطب. هادو لازمنا نشفو بهم. سي ميو كو بابي جينيك. بابي جينيك يزيد يجرح لابو، سورتو لابو سونسيبل، يزيد يجرحها ويحرقها وينفكتيها. الوغ هادو لي سيرفيات لازمنا نشفو بهم ابري لا تواليت تاعنا ونغسلوهم شاك جور، ماشي نخليوهم هكاك بهم بالماء ويزيدو يهزو ليميديتي، يزيدو يجيبونا لي بكتيري ويزيدو يديرونا لي زانفيكسيون. البنات نقولكم لازمكم لي سوفيتمون تاعكم تبدلوهم دو فوا ولا 3 فوا بار جور، وشاك جور ويتغسلوا بصابون الطرف، صابون الحجره. ما نغسلوهمش بلا جافيل ولا نغسلوهم بالبرودوي شيميك باسكو راح يزيدوا يضرونا. باش نيفيتيو الكحوليه تاع لا بارتي انتيم ولا زون انتيم وهذاك الاحتكاك من ليميديتي ومن السخانه راح تكحال لا بارتي هذيك. الو باش نيفيتيو ونقصوا، ما نخليو لا ملايين تاعنا نخليوها نورمال، ما نزيدوش عليها ولا نهيجوها. لازمنا نلبسو دي سوفيتمون او كوتون، خليونا من لي سترينغ ولي تاع البرودي ولا تاع نيلون ولا هادوك راحين يزيدو يجرحونا اكثر واكثر. لازمنا نيفيتيهم، نلبسوهم غير في المناسبات وين باينين. المراه مع راجلها في العلاقه الحميميه ولا تلبس لي سترينغ، مي لي سترينغ سي با بور تو لي جور باردون. لي سترينغ سي سبيسيال الاوكازيون باينه، ماشي تاع تو لي جور. باسكو يشوكيوني بنات كاين ديما لابسين لي سترينغ باسكو رايحين يهيجوا لا بارتي هذيك وزيد تكتر البكتيريا. نصيحه مني وكتجربه وننصحكم البنات ماذا بيا نفيدكم. كاينه حاجه اخرى باش نبيضوا شويه باسكو ما كانش حاجه تبيض 100%، مي نقصوا هذيك الكحوليه ونقصوا الانفكسيون والحرقه هذيك الحريق وكاين اللي نوض لها الحب رقيق في لا بارتي هذيك. لازمنا نوتيليزيو الماء والبيكربونات. انا حطيتها في هذا الرشاشه في هذا الفلاكون، هي ماشي فلاكون فارغ، حطيت فيه الماء والبيكربونات. شاك جور نرش به البلاصه هذيك ونمسح. بيان سور لازمني نمسح بسيرفيات نشفها بيان باش نلبس حوايجي، ماشي نقعد هكاك مبلوله ونخرج زيد تعاود حوايجي يزيدوا يهزوا البكتيريا اكثر واكثر.
هاد ما نكتروش منه، نديرو اون فوا باغ جور شاك جور، ما يضركمش وما يحرقكمش، بالعكس راح ينقص الكحوليه هذيك وينظف لابارتي وتحسيها فريش. وما ما يطيبش لابو كيما باغ اكزومبل نديروه في سنينه ولا في اللحم ما يطيب، نو باسكو كي تخلطيه بالماء ماشي وحده. بالنسبه لي زانفيكسيون اللي نوضوا لها، لي زانفيكسيون بزاف ولا لي زانفيكسيون تاع شاك موا تاع لو سيكل، انا مدايره هاد الفلاكون محطه فيه مغلى الخزامه. مغلى الخزامه مليح بزاف، فيه فوائد بزاف، تقدروا تروحوا جوجل وتشوفوا مغلى الخزامه للمنطقه الحساسه، مفيد جدا، يضيق المنطقه الحساسه، يدير ريحه مليحه، ينحي الروائح الكريهه، ويقتل البكتيريا، وفيه فوائد بزاف للانفيكسيون. ولا مغلى قشور الرمان، انا قشور الرمان تاني مليح بزاف في التضييق، مي ماشي كل يوم. مغلى الرمان نديروه اون فوا باغ سيمين، وينحي لانفيكسيون اللي عندها انفيكسيون ضربه ضربه، تري افيكاس. حطيه في رشاشه كيما هذه، انا هذه رشاشه فرغت تاع ديزودوريزون، غسلتها مليح، وكل ما نغلي قشور الرمان نحطهم فيها، وكل ما دير لي انفيكسيون ولا نتجرح ولا كي نكون نمشي برا بزاف نديرها مغلى الرمان ولا الخزامه افيكاس، ضربه ضربه، ما نزيدش نعاود. بصح نزيد نقول لكم لازمكم تنشفوا مليح بالطرشون ولا سيرفيات، هذه ميو كو البابي ايجينيك، باسكو البابي ايجينيك فيه برودوي شيميك، والبرودوي شيميك هذا كي يدخل المنطقه هذيك راح يزيد يضرها، ماشي راهو يمسحها وخلاص. الوغ سي ميو اون سيرفيات مغسوله مليح ومنشوره في الشمس، تمسحوا بها، تنشفوا مليح لابارتي هذيك، ماشي تنشفوا تاع بلا فورس، بشويه تنشفوها وتعاودوا تغسلوها، ما تديش وقت منكم بزاف، تغسلوها تنشروها في الشمس. نتمنى الفيديو هذه تعجبكم. قبل نسيت ما نخلص، لازم لي بروتيج البنات، لي بروتيج باش نخليو لي سوفيتمون تاعنا نضاف وما ديرناش الروائح هذيك ونبقاو ناشفين ما نعرقوش، لازم لي بروتيج. وما تنساوش لازم ديما لو نيلون نيفيتيوه، لازم كوتون، حاجه براتيك وحاجه نظيفه وصحيه. نتمنى الفيديو هذه تكون عجبتكم، ما تنسونيش بلايك وابونيو عندي.